بقول لك الكتاب ببين من ايش؟ من عنوانه. شايفين كيف الخبزه ماخده كل طعمات الكباب؟ يا عفو الله على رايك وصيخولي، هيك كومبايند كله اشي بجنن. هيك هذه لقمه حب، اني اغرق بمحبه الكباب هيك. ولا يهمكم، حناكلها. اليوم بدنا نعمل هيك تغيير شوي، اشتقنا لكباب البلاد، فجعبلنا نعمل ايش؟ طاجن كباب. هيك حيكون زاكي وسريع وتغيير، وخطواته مش صعبة ابدا. بداية عندي مجموعة خضار اللي بدكم اياها. عندي هنا كيلو لحمة مفرومة ولكن فيها دهن، وعندنا مجموعة بهارات. حنبدأ في الخطوات حبة حبة، وحيكون اشي سهل وبجنن. ويلا هلقيت اللحمة المفرومة عشان تصير كباب لازم نضيف لها، ما نخليها هيك سادة، لا حنضيف لها بقدونس، حنضيف لها بصل، هو هذا المتعارف عليه، بقدونس بصل ملح فلفل اسود. هنا ناعم حضرت الطعام عشان يكون الاشي كتير ناعم، طحنت بصلة وضمت بقدونس. هلا حضيفهم هنا على اللحمة. عندي مجموعة بهارات اللي هي ملح، فلفل اسود، بابريكا، قرفة، 7 بهارات وشوية بهار لحمة. من كل اشي تقريبا معلقتين، ما عدا بهار اللحمة والبهار معلقة. زيت نباتي، لا حاعجنهم كلهم مع بعض. هيك كل النكهات اتأكدنا انه انخلطت مع بعض وامورها تمام التمام. هلقيتها لحمتنا جاهزة. لقيتها بدنا نعمل هيك قاعدة من الخضار تكون لذيذة ينزل عليها دهن الكباب، هيك كل الأطعام وهي بتكون مشوية والكباب ينزل عليها والطعم هياخدنا في مكان تاني. فهلقيت احنا حناخد بتنجان، فلفل رومي، فلفل حراق، وبصل وبندورة وتومة. حبة البتنجانة مغسولة، حنيجي بس نشرحها هيك شوي وهيك، ونحطها في صينية الفرن في محطوط عليها ورق زبدة. الفلفل الرومي نفس الاشي، بس هاخده هيك، هقص هيك وهقص هيك، مش كامل بس هيك تمام. نفس الاشي البندورة بتعملوا لها هيك زي الاكس، والبصلاية كمان لما تشوها كأنكم بتعملوا السلطة المشوية اذا بتعرفوها. تعملوا هيك في البصل وهيك تخلوها بالقشرة عشان ما تدوب. الفلفل الحراق تعطوله هيك شريحتين برضو، من هنا شريح هنا شريحة. اما التومة يفضل، انا حستخدم تقريبا راس يعني، يفضل انه تحطوها بورقة سلفان. هحط عليها رشة ملح، هسكرها هيك منيح وهحطها معاهم عشان تكون جايبة دوب. جا عبالي احط معهم كمان بتنجان اعملها متبل، ايش رايكم؟ فرن حامي من فوق ومن تحت، اعلى درجة حرارة، يعني تقريبا نقولوا بياخدوا يمكن ثلث ساعة نص ساعة. يلا هلا يلا نشوفها بعد ما تنهنه ونهنه. اسمعوا والله العظيم الريحة هيك ذكرتني بطشات البحر والمشاوي والنش. الله الله على ايام البلاد، الريحة بتجنن. بتنجانية للمتبل وبتنجانية للاشي. حنسيبهم شوي يبردوا بس عشان نعرف نتحكم فيهم، وحنروح نكبب الكباب. هلا طبعا طريقة التكبيب بترجع لكم، بدكم اياها تكون اصابع صغيرة طويلة كور اللي بدكم اياه. انا اليوم هعملها اصابع تقريبا وسط. تاخدوا هيك شوي، هنحاول نخليهم نفس المقاس يعني. اعملوها هيك في ايدكم. انا بحس انه هذا المقاس لذيذ. حطها. طبعا انتوا بتكببوا هيك، حاولوا تضغطوا شوي عشان تكون ماسكه معكم وتضل هيك ماسكه حالها ما تتفتت. تمام. اذا تغلبتوا وانتوا بتعملوا، تيجوا هنا تفردوا هيك، وهيك بنكون كببنا الكبابات وظبطناهم. حاولنا يكونوا المقاسات نفس الشيء عشان يكون المنظر حلو.
هلا حنيجي للخضار، بردت عنا نقدر نمسكها كله. هلا عندكم خيارين، اما بتحطوه كله طبعا بتقشروه، يعني البتنجان بتقشروه والبصل والتومه، اما عندكم خيارين، اما بتفرموه بالسكينه ناعم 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 بتخلطوه كلهم مع بعض، او بتحطوهم بمحضره الطعام وبينخلطوا معكم اسرع. تمام. قلبوا هيك من تحت لفوق البتنجان. واللي ما حضر حلقه المتبل، حلقه متبل البتنجان، هي لينك الحلقه، احضروه. التومايه لذيذه هاي. هلا بتيجوا هيك بتبظوا، شايفين كيف تطلع معكم بكل سهوله، بتبظوا التومه. واخر شيء بنقطع البندورات. لقيت هيك امورها تمام. انا بصراحه بحب يكون الاشي هيك مبين تمام. فحنجيب الطاجن تبعنا اللي استخدمناه برضو وين؟ في طاجن اللحمه. ضروري تحضروا طاجن اللحمه، كتير زاكيه برضو. وحنلم هذا كله هيك وحناخده هنا، حيكون هو الارضيه تبع الكباب. فبس بدي اياكم تتخيلوا لما الكباب عده ينحط فوقه وينزل كل الدهن تبعه وكل حاجه زاكيه منه وكل توابله على هاي الخضره، كيف بده يصير الطعم. بس قولوا لي. حضيف لهم معلقه ملح، تمام، فلفل اسود رشه. وهلا حرخبطهم كلهم مع بعض هيك وحنوزعهم منيح منيح. هلا حنصفط الكبابات بالشكل اللي بدكم اياه طبعا. نعم. مبدئيا الطاجن عندي ما كفى، فالباقي طبعا حاعمله، بس ححطه في طاجن تاني. هلا هان لكي لا ننسى قربوا لازم نحط لنا كم من لقمة سمنة هيك، هنا شوي وهنا شوي. ها اختياري، حنحط شرايح هيك بندورة لذيذة تكمل معنا المنظر الحلو. وهلا حنتلفنها منيح وندخلها على فرن حامي من فوق ومن تحت. تمام، تقريبا تاخد نص ساعة على الفرن. بدنا نعملها العجينة اللي بدها تكون على الوجه. معلقة سكر، معلقة خميرة، ورشة ملح ومي دافئة. أول إشي حاعمله هحط شوية مي على السكر والخميرة، حركهم مع بعض. عندي الكوبايتين الطحين هحط لهم معلقة حليب باودر، رشة الملح، هنخلطهم كلهم مع بعض هيك، السكر والخميرة. هضيف شوي شوي المي، بدي اعجن هيك امورها تمام التمام واحلاها. هسيبها شوي بس عبال ما يكون الكباب استوى 100%. اوكي، حكتفي بهيك. هلا حجيبها، والله شوفوا لي، قربوا قربوا، شوفوا المنظر هذا غير الريحه. طلعوا البكبكه كيف. بعدين بنمسك هالعجينه وبنقول ايش؟ بسم الله، بنحطها. هنجيب بيضه هيك، نحط لها شويه خل عشان الزنخه، خل ابيض عادي، شويه بابريكا عشان اللون. نحطهم هيك مع بعض. هلا حندهن الوجه، هنجيب الفرشايه وندهن عشان تاخد اللون الحلو، اللون المظبط هذا الذهبي. وهنا عندي سمسم، عندكم قزحه حطوا، انا عندي سمسم، هحط سمسم هيك. وهلا حرجعها على الفرن من فوق ومن تحت برضه نفس الشيء. لقيت الريحه يعني ما حدش قادر يتحملها صراحه، يعني متبلنا جاهز. هاي متبلنا، وهلا يلا هذا المنظر اللي الله لا يحرمنا منه. بقول لك الكتاب ببين من ايش؟ من عنوانه. طلعوا لي الجمال. هذا نفسه هيو، بس زدنا عليه بندوره، شرايح بصل، تومه، وصلصه بندوره. وعلى الصلصه حطينا ريحان مجفف شوي، بيعطي زكاوه بالطعم. تمام، هلا تعالوا نشوف اللي هنا. نقول بسم الله. جاهزين؟ بسم الله. يا ويلي يا ويلي على الخبزه معلقه بالكفته.
هلا هيك بنعمل. اوه نار نار يا حبيبي نار. وهلا اجى وقت ندوق. بصي بقدونس على الوجه، يعني عن جد عن جد اكادوا من فرط الجمال اذوبوا. تاخذوا لكم حبه الكبابه هيك، حبه الكبابه هيك. يا عيني يا عيني يا عيني. بسم الله. اسمعوا عاد، عشان هذا بده شعر. الخضار المشويه مع طعمه الكباب مع طعمه البصل مع طعمه المتبل، اشي هيك كومبايند كله، اشي بجنن اروع عن جد. والله لو بتحبوا انعملت بحب، بجننوا، لازم تجربوهم. يلا بدي اروح اكل.